بداية العيد vlog جديد ان شاء الله. امك سعيدة. طابت بخير عريس. يا عريس معاوية. لا شنو؟ لا ان شاء الله اتوفق بعملي. لا عريس اليوم اريد ازوجه. لا إيه ليش ما ازوجه اقول لك؟ اني؟ ايه اجيب المشاي واروح. يلا صار علي بيت خالي. يلا طفوني. يلا ان شاء الله انتظرونا قريبا وحصريا. ثاني vlog العيد كرار حياتي. شلونك؟ انت شنو كرار وين رايح؟ كرار يا ولد وين رايح؟ واليوم vlog العيد، عيد الاضحى المبارك، ويا كرار وبلوطي وبلال الزين. ابني كرار، كرار قول لهم ايامك سعيدة. نرجع ونقول لكم يابا ان شاء الله بعد ما تدعم بلال. تعال حبيبي. والمنصور احنا يا منصور. خالتك شو ما قلنا شي نوري. يلا نودع ان شاء الله ربك خير. فدوى قلبك. يا بن عايد شوي، احنا لازم نعايد. رايحين بعزيمة. هذا العوفه اليوم يعيش اموت اموت قلبي غالي. طبعا اليوم احنا بعزيمة كلها لحم ويا صوب العراقي وبلال. لكن بخالي على كل ما يفارقني مع عزيمة أحبكم. اليوم العزيمة ويا أثير المفرجي وسام كابتن لتر وقتيبة وصوف العراقي. اليوم مع مضيف الشان عزمتهم طبعا ما حد عازمهم ابد. خوب الاثير اثير. شلون العزيمة بشرفك يوسف؟ شنو رايك بالعزيمه ان شاء الله؟ والله خوش عزيمة. اهم شيء انت راضي؟ راضي شنيشن ان شاء الله. اتمنى لك التوفيق، اتمنى لك التوفيق ان شاء الله. لك هلا بلوط، انا بلوط يعجبني لان شنو مدعم مال السيارات اصلي. هذا باعه هذا فدوى قلبك. اشرب مي انت، اشرب ببيتكم ما شارب مي. شحم ماكل اويلي. ال vlog اليوم اول يوم العيد. شوف الملابس يابا وكذا كلها اسود. يا اموت على الاسود يا حبيبي، اموت على الاسود. ابكي طين ويا خالي يابا، خالي ما يحب يطلع طبعا. يا اخي والله العظيم احب اطلعكم انشركم يا اخي، والله التفاعل يا اخي. شوف بس احنا وين؟ هاي هسه انا فايل اجواء الراعه. بس احنا وين؟ بساتين العراق الجميلة الجميلة. وال ها شنو؟ طبعا ما تشوف زين لحيتي اطلع ما حلو. طبعا والله العظيم كل عام وانتم بخير، صحة وسلامة ان شاء الله. ان شاء الله شو تريدون قولوا العريس عريس، اللي ما متزوج يخطب، واللي متزوج يحج، يعني ماكو ذا هاي زوج مرة ثانية هم عادي. اي شلون احنا لازم ندوكم الفرحة. تدل هم بالفيديو اطلع باليوتيوب وكذا. لا. شوف هسه احنا وين حاليا؟ بساتين العراق. لا حبيبي كله نشر هذا. طبعا احلى مكان هذا. ها؟ عبالك الشارع مال ابوك. لا ظل بقرارك. حاليا اليوم ويا الصوف العراقي كان يصيد. اخ منك من الصيد، صاد اربع سوريات صاد. بس انا حاليا وين؟ طبعا هاي المناطق الحلوة ان شاء الله. طبعا ليش مختفين؟ ليش مختفين؟ اول شيء الصوف العراقي كليه، وانا ان شاء الله عندي مفاجاة ان شاء الله قريبا ورا العيد، وننتظركم بس ادعونا ان شاء الله. صوت الماء طبعا ما اقدر احكي. احنا وين؟ هربتهم ب 2000 دينار. عبد يابا عازمنا اليوم، عزمتهم 2000 على شلون؟ حيموت والله عبد، حيموت والله. هو 1000 خامطه من كرار بن عباس. بس 1000 من عنده. ليش؟ فضحتونا الله. ليش خمطت 1000 مالتك مو عيب؟ يا ما ادري شو اسوي. هاي المعزوفه اهداء من عندي. تكسر عن صيد البيت، من اللي حنسمع؟ الفريق، التمثيل. اياد عبد الرحمن العراقي وصوفي. اقدم لكم هيثم طبعا المصور مالتنا القديم. راح نشوفه ما اعرف شنو، احنا طاية ان شاء الله. رايحين نطفي. رايحين نطفي الحريق، لازم نعرف شنو الحريق هذا صار. ما اعرف شنو احترق. اخو شي احترق، لازم نروح نشوفه. الحين طبعا احنا ناقدين. اجى خالي لازم طلب التصوير. فر الكاميرا على خالك. فر الكاميرا على خالي. خالي خضير vlog يستلم عليه خالي. يا يابا طبعا خالي قلب اخضر ولا عربي. خالي غير قلب اخضر. شوف احنا وين بعض. ترى اللي من اهله. واخر اكبر الجير. باع الحريق، باع الحريق شباب. احنا لازم نلحق على الحريق، لازم نشوف شو الحريق هذا. نطفي. طفوا الحريق. خاف شعل جقاره يمكن. لازم الحريق، شنو نشوف الحريق هذا؟ لازم نعرف شنو الحريق. مصطفى اليوم قاعد يشغل ماطور لان عندنا حريق يا اخي، والله حريق صار مو طبيعي، مو طبيعي الحريق. هلا هلا بالاوزبكي. هيثم حبيبي ضلعي، هيثم الضلع مالي. يا والله علم، والله العلم. انا اشتري لكم، اشتريتكم ب 2000 صار حريق. ابو سما الغالي ب 10000 شو يصير؟ كنت تحترق العمارة كلها. باع البزازين يا ربك. ايه بابا البزازين. ف ها يعني ترست؟ مصطفى شنو رايك؟ تعاطي رايك بالمتابعين؟ المتابعين طبعا اليوم اول يوم العيد، اول يوم العيد صار حريق، لا تمام ايش يصير؟ اوزبكي يصير انفجار. ترى ابليسك يا ولد. عمي حريق بعده، حريق بعده. اشتعل اشتعل حريق. قب الحريق، الحريق قب. يعني جقاره سوت هيك. باعوا عن الجقاره شنو؟ الجقاره طبعا خوفكم من الجقاره. الجقاره سبب الحريق، من ورا الجقاره صارت حريق. قبت يا عمي، شغله صارت برد مرة، صارت مرة، صارت لازم نشوف الطفل. شباب بنات شوفوا شوفوا شو راح يشتغل. يلا روح هيثم. انا اقول لك روح يلا. يلا روح. تعال شوف شو راح يشتغل شباب. ما شو اشتغل؟ هيك اشتغل. راح اطفي الحريق بيه. اوزبكي وراح عليك. لازم اطفي الحريق. طفي طفي شباب طفي. الحريق لازم يطفي، لازم نطفي الحريق. حريق شباب حريق. يلا يلا سبعة، يلا سبعة، طفوا طفوا. اخوي اخوي هيثم، اخوي طفوا الكرك يا ويل. راد يحب يطلع من ال vlog. الكوافير مالتي الله بلال عبد الله حبيبي. اي باشا تروح على الضلوع. تعال يوسف تعال. هذا يوسف طبعا فد واحد يريد يقطني، انا عبالي انقاط ما ينقط، ماكو قطة. هذا شوفوه ابن السيد. اي صوتري يا بيت صوره، كله صور بعد. يا ابو الصورة منه منه منه. احنا حاليا بالشارع، حاليا بالشارع. يلا صور. يا بابا على الوقفة. هلا مهلا طل. ايه لك ابتسم. ايه وك وك وك. الله حلو حلو. اصبر يا وغنا. نرجع لكم بثاني يوم العيد، اجواء العيد طبعا. الله خال لؤي راح يصف العراقي. والله خاله ما نوديك احنا، فلازم هذا اليوم ما راح لؤي. ابو اللول ابو دريد. طبعا يا والله العظيم ما اعرف منه زين طعمه حلو. المهم فحاليا رايحين لابو طارق ويا هالاجواء هاي الحلوة وهاي خالي. لو ايش راح تجيب؟ هو البنزين طقيت هسه تقريبا 25,000. خطه 25,000 واحد ابن طيب الحلال، واحد حرام باقدي. ايه شوف هسه احنا وين حاليا؟ واحنا نعرفه هو الحرام. شو نقول؟ نطيع عيب يعني احنا لا احنا نقول عيب، نقول عيب. الحرامي عرفت الحرامي من الحرامي؟ لؤي انخمط لازم احنا نعرف رئيس التحرير نجيبه، رئيس التحرير لازم نجيبه. شوف ليش قاعد يمشي. النظارات الزينة طلع لؤي عنده لعب نظارات وما ادري. طبعا انا مثل النظارات الزرقاء ولا عطى لؤي. شغل MP3 لؤي لازم يريد يرقص. لؤي هذا ما يشتغل، لؤي يريد يرقص شباب. 25,000 يعني يعني 25. لا مال حلال هذا لا تخاف. عارف من هو من هو؟ حبيبي ما دروا بيا يلومون يلومون، حبيبي ما دروا بيا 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 يلومون يلومون، ولو انهم بالصدق والألم يدرون يا حبيبي. اخوان ايش اسمه؟ معلوي صوفي اضحك. هاي قاعد اعبي لؤي بنزين حاليا، راح يدير بنزين لؤي في المحطة. قاعد اعبي بنزين ويا لؤي. هلا وصوف العراقي، شلونك؟ حاليا بالمحطة والله خلصنا بنزين. ليش؟ الله ما تخافه. يلا مصطفى يلا صوت العراقي. روح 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 يلا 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 عينك ميزانك. وفرش عدوانك وربة ميزانك. طبعا اليوم عبد السلام بنزين التوحيد زين. والله بدنيتك هاي يتباهى بحاله وكل شي مو ماله، يتباهى بحاله. غرفة من اسلوب جدك وجماله، يقول جماله. السلام عليكم. يلا صافي، هلا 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 هلا. اريدك وجهك ما تدري هو يجر لسانه رايد جماله. هلا هلا يا هلا. يلا خالي يلا خالي، لا تستهان لا تستهان. عرفتوا له ولا؟ بخير. صحة سلامة، صحة سلامة. يا فضحنا الله يفضحك. تعال يا مشتاقين لك حيدر. يابا تبريد تعال حيدر؟ شيخ حيدر دعدع. يوسف الخماط. شلونك انا؟ ابو سعيد ابو خيدر. انا علمك ابو تهاني. راح اطفي هنا والله شوية وراح امشي. وين؟ بالسيارة. والله يا ولد مزوراء. لا ما راح امشي. ايه من عين الزرع. يا ولد روح الزرع خالد. ارجع ارجع خالد المحل. ارجع يا محل. ارجع. عندك شعر وكلنا بشو خالد. يدخلنا هنا كل جهاز على التميم. وكلنا خالد. خالد وكلنا ماك شغله. الو شلونك؟ الو حبيب قلبي خالو. يا ابو خالد يوم شغلنا التبريد. يلا يا ابو اليوم تبريد وحمس. كيفك يا كيف؟ ويلي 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 ويلي. خالد عايز جمهور رجال فوقك كلها. ايوه مسجل شلون على ما ابي والله كل شيء ما ابي. والله ما ابي. زين انت شو تحب تقول يا متابعين تروح ذاك العيد؟ لا يا طبعا نفس الشكولات. هاي قوية. هاي قوية. ايش معك شلون خالد؟ ماكو شيء. صافي دافي. شو اخبارك؟ اخبارك امورك؟ صورني جاي اكل اليوم. هذا ذا تقول قاعد تخلينا حاب قابل قوزي. ايه؟ ايه؟ جيد. شكو ماكو؟ جيد. ما راح يجوز الزواج قول لي. ناصر كنا راح نجي. والله هاي قوية باع برتقال يا ابو كذا. ايه خالد. ايدك يا ولد. يا ولد دم يا ولد. يا ابو على كذا خالد على كذا تقلبني. خالد عورتني. احبك والعشق زايد. انت ايش وزنها بالبرايك؟ ويلي يابا ويلي ويلي. ترى يحب، لا يحب. هاي قوية. هاي قوية. حول مدنية. هاي قوية. يعني بلال؟ يعني انت ما تحب بلال؟ خالد؟ لا ما احب. لا يا خالد. ايه؟ ترام. شو يصير يوم؟ ترام ان شاء الله ترام. ما ضل شيء. يابا ابن خالتي خالد شلونك؟ تدري في عليك؟ خالد ضايج. والله ما يفيدك. يا ولد خلاص ما يفيدك يا ولد. انت حق على الصبح. خالد سولف لك ما راح اسولف. شو اسولف؟ اعطى لك برتقالة وكلتك. عبد الله ما ادري. رايحين اليوم؟ ها؟ اليوم ما رايح جماعة الزور ها؟ الاسبوع الحين شلون صارت؟ قوية. شلون هاي مال الطماطم مال البتيته شلون؟ لا لا سويت تنزل اخبار. هاي كل محمد اسماعيل نجيب الشيخ. اي؟ كارثة كارثة كارثة. شلون عينه بس الصور. شلون كل اسم مثلك ايه. راح جبت منها بالليل. اي؟ والله. قدامك الكاميرا. صور احمد جاي صور. vlog يلا vlog صور. شنو؟ بس احكي لهم الشعر. انا الشعر صورته عشان تضحك. ما افضحك ليش؟ حاسب شلون فاضحني والله ما اشوف ما ادري وين. يلا دعدوعه والله ما عندي لك ما عندي متابعينك معاون. والله ما يصير انا الشوط هذا انا ابو سعد. يلا هاي قوية هاي قوية. هذا راح نمشي يلا نمشي يلا صورنا بشوي. يلا صورنا. وقفت السيارة. يلا. هاي قوية. يلا هاي قوية. يلا الشعر بالي مالك يلا يلا. فراس وهذا يصور ويدوره. يلا هاي قوية. هاي قوية. يا تروح؟ والله طعمك والله. والله ما رجعك. ما يطلع منها. ما يطلع منها. ما يطلع منها. تطلع والله طلع بك. ها ها تعال صاصبك. ها خلاص. ها هذا يصور. ايه تتهاوش ثانية. يا هو تتهاوش. هاي بداش من جبته بس من حجم حسن. من وين؟ بداش. لا مع الجامع. لا لا لا. طارق صار طارق؟ ايه محدث؟ ايه اتحدث هواي. بس شنو؟ طب منه طلع منه. اصلا ما طب قبل هيك. لا لا. اي والله التاف ورجع. عمي شو يطب؟ والسماعات من جابوها؟ منو؟ السماعات. هم جابوها تخن. مال احمد. الله اكبر بر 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 بر. ماكو ايه تخن يعني. الحلاق. يعني عطواني. هلا بسموني. سمونا طلع حال احنا من عندك. عطواني. سيوفي. okay سامان، شلون طلع السامان؟ حلو طلع. الله دفاع. سموني. شو رأيك؟ ايوه زين السامان حاليا حطيت السبراي زين، طلعنا توب طبعا، بس هو السمنار ضعيف عادي يعني. وسموني دائما يطلع بالتصوير. سامان بعدك تكذب؟ لا لا بعد ما تكذب ابد؟ يعجبكم ما بتكذب طبعا. ويا خالو ليث لاول مرة بال vlog، لاول مرة بال vlog يطلع. طبعا خالي مو خالي، معجبات كتر راح يصير. هلا شوف عمي، شوف هسه احنا وين يعني وكذا. الغابة الزينة، احلى مكان هو هذا، احلى مكان. تسريحة الزينة. يا خالي شكو ماكو؟ ماكو شي صفحة. وين رايحين؟ احنا هسه حاليا رايحين الى مطار بغداد. وين رايحين غير فراس؟ فراس يوم قاعد يصيد وكذا. كله اسود وكذا. ايفون، قلت له اعطيني ايفون عيني. سيارة ايفون وكذا. وذا هسه اخذت دعمني. وين هي؟ من هذا؟ من هو؟ الله ياك سلم، ايش فيك؟ يا رب. شوف هذا المكان الجميل، مكان الجميل. الله، مكان مال فلوكات. لا ما طابوق احسن. خالي وكذا. خالي ليه طبعا هذا خالي تصنيف الى درجه، بس شنو ما الحين عليه ما ادري ليش. شو تدري؟ قريبا ان شاء الله. حصريا. حصريا. هذا لا هذا راح ينزل باليوتيوب. السمك الزينة. جيب جيب جيب. شوف عم السمك. باع السمك. خذنا نوديهم. يابا يابا الصوف كم عنده صيد الصوف؟ وحده وفلتين. وحده وفلتين. لعد هاي شنو هاي فراس صادهن؟ اثنين فراس صادهن. الباعة 6 4. ويلي هذا الشفقة الزينة والشمس الزين.